الأخبار الرياضية على طريقة أمير بوكا، Extra Time. Extra Time. Extra Time. Extra Time. اليوم في الفقرة الإخبارية الفكاهية المختلفة عن الأخبار بوجود شخصيات حقيقية تمد للواقع بصلة في مواقف حقيقية وخيالية، باش نحكيو على برشا أخبار. باش نبدأ بالتونسي الياس السخيري اللي أعلن، الياس السخيري لاعب مونبلييه الفرنسي اللي أعلن بالطبيعة اللي هو مازال ما اختارش المنتخب اللي باش يمثله، وقال في تصريح صحفي للقناة الفرنسية اللي هو فرنساوي، مع العلم اللي هو عنده زوج باسبورات. Le cœur, c'est la Tunisie, le choix sportif, c'est l'équipe de France. Non, pas forcément. Vous savez, moi, je suis né en France et j'ai vécu qu'en France. Hein. J'ai connu que la France, donc c'est difficile. Moi, je me sens clairement totalement français même. Et maintenant, Ah, c'est bien. il y aura un choix à faire et il faudra que je m'y tienne et m'y donne à fond. الصحفي سأل السخيري قالوا لو كان المنتخب الفرنسي مثلا عيط لك تقول لهم اللي لازمك تخمم ويلزمك وقت، دخل بعضه قال لا، انا وشنو نحب وشنو نحس في قلبي ونحس روحي فرنساوي، تولدت وعشت في فرنسا وما نحب كان فرنسا. كان هذا تصريح السخيري. Bon، عندنا برشا كيفهم اللي اختاروا فرنسا وما لعبوش معاها ومستقبلهم فعلا بكري. يا سلام، حقيقي انتوا لطاف، والله انتوا لطاف جدا. والله انت اللي مسخره. نبقاو على المنتخب التونسي ونجومنا التوانسة المحترفين في اوروبا. ايمن عبد النور اللي ولا واضح اللي ما عندوش بلاصة في فالونس، bon بين قوسين عمره ما كان عنده بلاصه. انتر ميلانو الايطالي مهتم بايمن عبد النور، المرة هذه بالرسمي مش اشاعه. وواتفورد الانجليزي قدموا عروض رسمية لايمن عبد النور، donc عبد النور قريبا في واتفورد ولا في الانتر، وقريبا في الاسواق مدرب قاوري هبلو عبد النور جديد اوروبا كاسيت عبد النور المدربين. وقال لك ايمن تقابل مع فوزي غلام الجزائري اللي يلعب في نابولي الايطالي، ونشوفوا بالله ثقافة اللاعبين العرب في إيطاليا وأوروبا. هو رواندا والتشيك قريبين من بعض قوي كده. يا انت ايه، مفيش جغرافيا ولا ايه؟ رواندا وتشيك كده كده في سلك شائك بينهم والله. انت عارف سموها تشيك ليه؟ لا. الروانديين هما بيعدوا، كل ما يجي يعدوا يروح قميص الواحد منهم تشيك في البستيل كده، فسموها تشيك. ده كفاية الريحة، ده انا شايفكم كلكم قرع ولا انتوا قرع ولا ايه؟ الاخر خبر هو هل تعلم اللي من عام 2012 2013 في الليغا الاسبانية اكثر لاعب سجل اهداف هو ليونيل ميسي، واكثر لاعب صنع اهداف هو ليونيل ميسي، واكثر لاعب سجل ركلات حره ومن خارج ال 18 هو ليونيل ميسي، واكثر لاعب قام بمراوغات وصنع فرص هو ليونيل ميسي. دخل خرجة خرجة دخل خرجة دخل خرجة خرجة دخل ههريك النهارده صبح وليل ليل وصبح صبح. كان هذا ميسي ايش يعمل قدام اي مدافع من 2012 2013 ملا موتو، ربي بقى عليه الستر. وكانت هذه ال Extra Time. Extra Time. Extra Time. Extra Time.